بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم البحر البسيط. الصورة العروضية للبحر البسيط هي تكرار تفعيلة مستفعل فاعل مستفعل فاعل على شطرين، يعني تكرار 4 تفعيلات في كل شطر ما بين مستفعل وفاعل، وهذا يسمى من البحور الممزوجة. المثال الأول على بحر بسيط: قول الشاعر: قد يدرك المتأني بعض حاجته وقد يكون مع المستعجل الزلل. الكتابة العروضية للبيت: قد يدرك المتأني، الهمزة تحذف، همزة للتعريف، النون مشددة تفك إلى نونين، بعض حاجته، الهاء تشبع بالياء في نهاية الشطر وحرف الإشباع يكون ساكنا. الشطر الثاني: وقد يكون مع المستعجل، اللام تحذف، همزة للتعريف، الزلل الزاي حرف شمسي تحذف الألف واللام ويضعف الحرف الشمسي، يكون الأول ساكنا والثاني متحركا، واللام تشبع بالواو في نهاية الشطر، حرف الإشباع يكون ساكنا أيضا. الرموز: الحركة والسكون، هذه بالنسبة للحركات، حركات البيت. التقطيع: قد يدرك ما بين اللام والميم مستفعل، متأن ما بين النونين أصلها فاعل أصبحت فعل بحذف الساكن الثاني، هذا أخذناه في بحور سابقة اللي هو زحاف الخبل. زحاف الخبل. بعضها مستفعل، والتفعيلة الأخيرة فعل أيضا، المخبونة. وقد يكون بين الواو والنون أصلها مستفعل أصبحت متفعل بحذف الساكن الثاني أيضا خبن. إذن هنا زحاف الخبن يدخل على تفعيلتي مستفعل وفاعل في بحر البسيط. من الممكن أن يدخل على هذين التفعيلتين. بين اللام والميم فعل خبن، مستعجل بين الزاء والزاي مستفعل الصحيحة، والتفعيلة الأخيرة فعل المخبونة. هنا في بحر البسيط الخبن يدخل من ضمن أنواع العروض والضرب، إذ هنا زحاف الخبن في فعل، وزحاف الخبن في فعل في الضرب أيضا. هنا سوف يلتزم في باقي أبيات القصيدة، إذن سوف يكون من ضمن أنواع العروض والضرب. البيت من البحر البسيط: عروضه مخبونة وضربه مخبون، دخله زحاف الخبن ولم تدخله علة. البيت من بحر البسيط: عروضه مخبونة وضربه مخبون، دخله زحاف الخبن ولم تدخله علة. وهذا المثال الأول على النوع الأول من بحر البسيط.
نأتي إلى المثال الثاني على النوع الثاني من بحر البسيط. المثال: أثوابها رثة والرجل حافية والدمع تذرفه في الخد عيناها. الكتابة العرضية: أثوابها رثة، الثاء مشددة تفك إلى ثاءين، التنوين نون ساكنة، والرجل الراء حرف شمسي يضعف الراء تحذف الألف واللام، حافية التنوين نون ساكنة، والدمع الدال حرف شمسي تحذف الألف واللام يضعف الحرف الشمسي، تذرفه الهاء ما بعدها متحرك إذن تشبع في وسط الكلام، في الفاء مكسورة، الياء ما بعدها سوف يأتي ساكنا إذن تحذف الياء، الهمزة تحذف همزة للتعريف، الدال مشددة تفك إلى دالين. هذه كما قلنا الياء والألف المقصورة أو الطويلة، الألف في نهاية الكلام، نهاية الكلمة الألف أو الياء عندما يأتي بعدها ساكنا يأتي ساكن بعدها يؤدي إلى حذفها، تحذف في الكتابة العروضية. إذا كان بعدها متحرك تكتب وتثبت في الكتابة العروضية. هذه الكتابة العروضية للبيت الشعري. الرموز: أثوابها مستفعل، رثة فاعل، والرجل حا مستفعل، فية فعل، هنا خبن زحاف الخبن، زحاف الخبن، والدمع تذ بين الذال والراء مستفعل، رفه فاعل أيضا خبن، في الخد عي بين الياء والنون مستفعل، ناها أصلها فاعل حذفت النون وسكن اللام، أصلها فاعل حذفت النون وسكن اللام، أصبحت التفعيل فاعل بسكون اللام، وهذه تسمى علة القطع، وأخذناها في بحور سابقة وقلنا علة القطع هي عبارة عن حذف الساكن الأخير من التفعيلة وتسكين ما قبله. إذن البيت من البحر البسيط: عروضه مخبونة وضربه مقطوع، دخله زحاف الخبن وعلة القطع، دخله زحاف الخبن وعلة القطع. المثال الثالث من بحر البسيط: قول الشاعر: لا تلتمس وصلة من مخلف ولا تكن طالبا ما لا ينال. الكتابة العروضية: لا تلتمس وصلة التنوين نون ساكنة، من مخلف التنوين نون ساكنة أيضا، ولا تكن طالبا التنوين نون ساكنة، ما لا ينال.
الرموز سوف تلاحظ في هذا البيت أنه حذفت تفعيلة من الشطر الأول وتفعيلة من الشطر الثاني، أصبحت 3 تفعيلات في الشطر الأول و3 تفعيلات في الشطر الثاني. التقطيع لا تلتمس مستفعل وصلة فاعل من مخلف مستفعل ولا تكن متفعل أصلها مستفعل بدخول زحاف الخبن. طالبا فاعل ما لا ينال أصلها مستفعل زائدا حرف ساكن. إذن هنا مستفعل أضفنا إليه إلى نهاية مستفعل حرف ساكن، أصبحت مستفعلان. وهذه أخذناه في بحر الكامل مجزوء الكامل بزيادة حرف ساكن على ما آخره وتد مجموع، مثل مستفعل هنا مثل متفاعل بالكامل، زيادة حرف ساكن على ما آخره وتد مجموع، وأسميناه بعلة التذييل. علة التذييل بزيادة حرف ساكن على ما آخره وتد مجموع. نلاحظ أنه 3 تفعيلات في الشطر الأول، 3 تفعيلات في الشطر الثاني، وهذا ما أسميناه بالمجزوء. البيت من مجزوء البسيط عروضه صحيحة وضربه مذيل، دخله زحاف الخبن وعلة التذييل. البيت من مجزوء البسيط عروضه صحيحة وضربه مذيل، دخله زحاف الخبن وعلة التذييل. المثال الآخر على مجزوء البسيط: ماذا وقوفي على ربع خلا مخلولق دارس مستعجم. الكتابة العروضية: ربع التنوين نون ساكنة، مخلولق التنوين نون ساكنة، دارس التنوين نون ساكنة، ومستعجم الميم تشبع في نهاية الشطر بالياء. الرموز: ماذا وقوف مستفعل في على فاعل، إذن مستفعل فاعل. ربع خلا مستفعل تفعيلة العروض صحيحة. مخلولق مستفعل، دارس مستفعل فاعل، مستعجم مستفعل أيضا صحيحة. 6 تفعيلات صحيحة لم يدخلها أي تغيير. البيت من مجزوء البسيط عروضه صحيحة وضربه صحيح، لم يدخله زحاف أو علة. لم يدخله زحاف أو علة. المثال الأخير على بحر البسيط
وهو أيضا نوع من أنواع مجزوء البسيط. المثال: قتلت نفسا بغير ذنب فكيف تنجو من العقاب. الكتابة العروضية: قتلت نفسا، التنوين نون ساكنة، بغير ذنب، التنوين أيضا نون ساكنة، فكيف تنجو من العقاب، همزة للتعريف تحذف، والباء تشبع بالياء في نهاية الشطر. الرموز: التقطيع: قتلت نفس، أصلها مستفعل أصبحت متفعل بزحاف الخبن. سنبغي بين الياء والراء فاعل. رذنب أصلها مستفعل، أصلها مستفعل، دخلها زحاف الخبن، حذف الساكن الثاني. زائدا: دخلتها علة القطع بحذف الساكن الأخير وتسكين ما قبله، علة القطع. أصبحت التفعيلة متفعل، وكما تلاحظ متفعل بوتد مجموع زائدا سبب خفيف، وهي تساوي لدينا تفعيلة خماسية اللي هي فعول، متفعل باجتماع زحاف الخبن مع علة القطع. الشطر الثاني: فكيف تن، متفعل أيضا خبن، جو من فاعل، عقابي أيضا متفعل اللي هي تساوي أيضا فعول، اللي هي متفعل اللي هي تساوي فعول. هذا النوع اللي هو الأخير من بحر البسيط يسمى مخلع البسيط. مخلع البسيط، وسمي مخلع البسيط لأنه خلع من مجزوء البسيط، أي أخذ أو اجتزئ، أو هو نوع من أنواع أصله يعود إلى مجزوء البسيط اللي هو مستفعل فاعل مستفعل. ولكن هنا في مخلع البسيط دائما يقول العروضيون إن صورته العروضية هي مستفعل فاعل فعول، مستفعل فاعل فعول. هذه هي الصورة العروضية لمخلع البسيط لدى العروضيين. إذن البيت من مخلع البسيط: عروضه مخبونة مقطوعة، وضربه مخبون مقطوع، دخله زحاف الخبن وعلة القطع. دخله زحاف الخبن وعلة القطع. نخلص من كل هذا أن بحر البسيط صورته العروضية هي مستفعل فاعل مستفعل فاعل. العروض الأولى مخبونة على وزن فعل، لها ضربان، ضربها الأول مخبون على وزن فعل أيضا مثل العروض، وضربها الثاني مقطوع على وزن فاعل. العروض الثانية المجزوءة الصحيحة مستفعل
ضربها الأول مذيل على وزن مستفعلان، وضربها الثاني صحيح على وزن مستفعل. والنوع الأخير اللي هو كما قلنا من مخلع البسيط. الزحاف الذي يدخل على بحر البسيط هو زحاف الخبن، وكما قلنا بحذف الساكن الثاني. زحاف الطي وهو حذف الساكن الرابع من مستفعل، تصبح التفعيلة مستعل. وثالثا زحاف الخبل، وكما قلنا في تعريف زحاف الخبل من اجتماع زحافي الخبن والطي، أي حذف الثاني السين والفاء من تفعيلة مستفعل، تصبح التفعيلة متعل. وعلله كما قلنا علة القطع في فاعل تصبح فاعل، وعلة التذييل في مستفعل بزيادة حرف ساكن على آخرها تصبح التفعيلة مستفعلان. مفتاح البحر: إن البسيط لديه يبسط الأمل، مستفعل فاعل مستفعل فاعل. هذا كل ما يخص بحر البسيط.